Discipline. Okay, so بغيت نسولك حيت كان اللعيبة ديالي هو full time streamer، شنو هو بالنسبة لك؟ كيفاش نقدروا نحسبوا واحد full time streamer؟ حيت مثلا كاين بزاف ديال الناس كيستريميو، انا واش بنادم كيعتبرهم full time streamer ولا لا؟ ولكن المهم باش نشرح لك، full time streamer ديالي بالنسبة لي انايا هو واحد ستريمات كيديرهم كخدمه، كيدخل منهم واحد ال amount اللي يعيش. كيقدر يعيش به وكيقدر عاوتاني يحقق به واحد المتطلبات اخرين من غير الاساسيه. الاساسيين. فهمتيني؟ True. هادشي بالنسبة لي. اما الا كنتي كتدخل غير مثلا واحد la somme، mais نقدروا نقولوا mais واخا هكاك ماشي full time streamer، فهمتيني؟ Okay، انا غنسولك واحد السؤال: واش كتظن عندنا في المغرب full streamer؟ Full time streamer. Full time streamer زعما؟ واش you think زعما عندنا ناس في كاع les plateformes؟ في تويتش وفي كيك. Yeah. مغاربة عايشين في المغرب. كاينين اللي كنعرفوهم. لا، مغاربة عايشين في المغرب. واش كيك ولا تويتش؟ Both. Different. حيت كيك كاينين. كيك كاينين، yeah، voilà. Yes. قول دابا. هي جاوب. نعطيك سميات؟ لا، ماشي السميات، غير جاوب مازال. بجوجهم ياكا كيتخلصوا فلوس، كيديروا مشاريع. By the way، الناس ديال تويتش ما كايناش هاد الهضره، الناس ديال كيك هي اللي فين بنادم كيدير فلوس، okay؟ ولكن ما تجيش وتقول لي حكا ما حكا انايا عندي مثلا واحد ال community، عندي واحد 40 واحد وغادي ندير هادوك اللي على بالي وبالكم، راه غنولي نتخلص مزيان. لا، راه ما خدامش داكشي. القليل ديال الناس اللي كيديروا بحال هكا راه ما كيتخلصوش حتى 3 2 دولار، ما كايناش. انا كنقول لكم fact. بالنسبة للناس اللي عندهم followers وعندهم بنادم كيجلس كيتفرج، راه تقدر تضرب عنده الساعة ب 1000 درهم minimum. Imagine، تخيل. ولكن راه خاص يكون عندك ناس حقيقيين. اما يجي واحد براسو مربع ويقول لك حقه ما حقه راكم دايرين الهنود بين قوسين ال bots، غادي يجي واحد يقول لك راكم كتشدوا عليهم فلوس. Nah، that's not true. See، كي بنادم باللي راه عنده numbers، ياك؟ ولكن راه بنادم ما كيتخلصش. واحد مبيكي 400 viewer، عنده 50 واحد، راه غيتخلص minimum 1 دولار، maximum 3. We're talking دابا على كيك. على تويتش، على كيك. على Yes. كيك، على Wow. كيك. اما تويتش خلاص راه ما فيها حتى شي حاجه. تويتش الا ما درتيش انت subscribe وعاونتي داك streamer اللي كتبغي، داك streamer اللي عزيز عليك، باش يبقى يستريمي ليك، راه ما غادي يدخلوا حتى شي حاجه. نتوما اللي كتعطيو فلوس في كلتا الحالتين، غير هادو كتعطيو من جيبكم في تويتش، وفي كيك بالحضور ديالكم كتدفعوا من الوقت ديالكم، نجيكم نيشان. Yeah، so دابا نقدروا.